لوين رايحة؟ شو خجلانة من زوجك؟ ولا جيتي تكفري عن ذنبك؟ لا مو هيك القصة. أنا عم تقولي لحالك صار الوقت نكون سوا، ما هيك؟ بلا حكي فاضي، بعد بدي اطلع. فيني اقرا افكارك. يا الله كيف ما حسيت عليه، كيف ما انتبهت. نعم حياتي، كنت بالحمام ما سمعتك. نفطر سوا؟ okay، بيجي باخدك من البيت بعد ساعة. قلي مراد، مع مين عم تحكي؟ الحمام فاضي، فيكي تفوتي. لا بصراحة أنا ما شبعت نوم، بدي أرجع نام. خلص أنت روح. بس لما طلعت فيني طارت النعوسة من عيني. بتعرف أنا أول شي رح أعمله شو؟ رح أقوم حضر فطور. اطمن، الفطور مو لإلك، رح حضره لإلي. أنا كتير جوعانة. نسيت، رح آخذ موبايلي معي. أوه، وقعته بالغلط. شو هاد؟ لكريمة خانم. هاتي.